أهلا بكم تلاميذي الأعزاء من جديد لنستمر في متابعة دروسنا عن بعد في ظل انتشار هذا الوباء الخطير. إذن درسنا اليوم مع المستوى الثاني، مكون القراءة لمرجع في رحاب، النص الوظيفي، سفينة الصحراء. إذن الحصة الأولى ما قبل القراءة، التوقع. إذن لاحظوا معي جيدا هذه الصورة. إذن ماذا ترون؟ نعم، أحسنت، حسن جدا. إذن أين يوجد هؤلاء الأطفال؟ نعم، حسن جدا، في الصحراء. إذن على ما يتفرج هؤلاء الأطفال؟ نعم، ما يجيب؟ نعم، أحسنت، على الجمال، يتفرجون على الجمال. إذن لنقرأ معا الكلمات البصرية. لم، بأن، حتى، مع، على، التي، بها، ثم، مختلف، هي، في. والآن لنمر إلى نص القراءة المشتركة. إذا استمعوا جيدا. الجمل الصبور. هذا جمل صبور، لا يتعب، لا يعطش، لا يجوع، ماؤه في بطنه، وطعامه في سنامه، في الصحراء مسكنه، وتحت حر الشمس مجلسه، وفي الواحات مورده. إذن بعد الاستماع ستقرؤون هذا النص قراءة مشتركة فيما بينكم 3 مرات. إذن أعزائي التلاميذ، عما يتكلم هذا النص؟ نعم، ما يجيب؟ نعم، أحسنت، حسن جدا، يتكلم عن الجمل. إذن أين يعيش الجمل؟ نعم، ما يجيب؟ نعم، أحسنت، يعيش في الصحراء. وما هي بعض صفاته؟ نعم، ما يجيب؟ نعم، أحسنت، هو صبور. إذن أعزائي التلاميذ، تعالوا معا نحلل عنوان نصنا لهذا اليوم. العنوان هو سفينة الصحراء. إذن فكما تلاحظون العنوان يتكون من كلمتين، سفينة والصحراء. فالسفينة هي تلك الوسيلة التي نسير بها على البحر وعلى الماء، وأما الصحراء فهو ذلك المكان القاحل حيث لا اخضرار ولا طبيعة. إذن ولكن هل في الحقيقة توجد السفينة التي تسير على الصحراء؟ نعم، من يجيب؟ نعم، أحسنت، حسن جدا. لا توجد، وإنما المقصود هنا هو الجمل. الجمل، أحسنتم. إذن أعزائي التلاميذ، من خلال المشهد الذي أمامكم ومن خلال العنوان، من منكم يقترح علينا توقعاته للأحداث حول هذا النص؟
نعم تفضل. نعم آخر. نعم تفضل. نعم إذا سنقوم بتدوين هذه التوقعات لنرى بعدها من صاحب التوقع الصحيح. إذا استمعوا جيدا. سفينة الصحراء. لم أكن أعرف بأن الجمل حيوان قوي وسريع في السباق، حتى نزلت مع أفراد أسرتي ضيوفا على عمتي السالكة التي تسكن مدينة طنطان. صادفت زيارتنا للمدينة إقامة مهرجان الهجن لسباق الجمال التي جاء بها أصحابها من مختلف جهات صحرائنا. اصطفت الجمال على خط واحد، ثم انطلقت تمد أعناقها الطويلة وهي تسابق الريح. قال ابن عمتي سالم: الجمل سفينة الصحراء، متميز بسرعته في الركض وصبره على العطش وقوته على التحمل. والآن أعزائي التلاميذ ستقرؤون مع قراءتي. سفينة الصحراء، لم أكن أعرف بأن الجمل حيوان قوي وسريع في السباق، حتى نزلت مع أفراد أسرتي ضيوفا على عمتي السالكة التي تسكن مدينة طنطان. صادفت زيارتنا للمدينة إقامة مهرجان الهجن لسباق الجمال التي جاء بها أصحابها من مختلف جهات صحرائنا. اصطفت الجمال على خط واحد، ثم انطلقت تمد أعناقها الطويلة وهي تسابق الريح. قال ابن عمتي سالم:
الجمل سفينة الصحراء متميز بسرعته في الركض وصبره على العطش وقوته على التحمل. وفي الأخير وكواجب منزلي ستبحثون عن شبكة كلمة جمل. إذن مزيدا من العناية المنزلية، وإلى اللقاء إلى الحصة القادمة إن شاء الله.